هذه ال dinner rolls تجي عجينة جاهزة، تقدرون تستخدموها، تسوون بها حلويات، تسوون بها فطائر، بس تطلعوها فد ساعة وبعدين تشتغلون عليها. طبعا موجودة بال Walmart، موجودة Sam's Club، اي سوبر ماركت ممكن تلقون من عندها. هذا جبن الموتزاريلا أني أستخدمه للكنافة، للحلويات أو للأكل، ما بيه أي ملوحة، وممكن تلقوه عند Sam's Club، عند Costco. فكرة حلوة للحلو، هذه بيها 63 قطعة، كل flavor يجي بيه 21 قطعة. تقدرون يعني تقدموها برمضان، وهذا سعرها موجودة عند Sam's Club. هذه عجينة الكرواسون جاهزة، بها 32 قطعة، تقدرون تسوون بها حلو أو مالح. هذه cinnamon rolls، همينة عجينة جاهزة، بيها 32 roll، أو 4 علب. كلش easy انه تستخدموها، بس تخلوها بالفرن. هذه sugar non GMO، تقدرون تستخدموه مكان ال sugar العادي اللي هو هذا calorie free sweetener. هذه pancake baking mix، او تقدرون تسوون بها وافل، او نفس الشي تقدرون تستخدموها انه تسوون بها العجينة مال القطايف. هذه chocolate chip تستخدموها للحلويات، مو كلش sweet، semi sweet.